الفايح الخانز الذي يدافع عنه الشرطي والدركي البطاردية المرخص هو اللي راه زايد في السومة، اللي زايد في الأسعار للمواد الغذائية للشعب أجمعين. هذا النظام يبيع في العدس 30,000 الكيلو. لمن يبيع فيه يا لابوليس يا رخص يا مطحن. تعلم وحل مخك وافهم ماذا يحدث في هذه الدنيا. بوليسي كي تدخل في الحال، كي تدخل لابوليس كم هو عمرك؟ قد في عمرك؟ 22 سنة. 22 سنة ما علمتكش الدنيا خلاص ما معنى الحياة المدنية، وما معنى الحياة العسكرية، وما معنى المعاناة الشعب الزوالي، وما معنى الشعب السلمي والشعب الفوضوي، الشعب العنفي، الشعب اللي يكسر ويدير كلش. هنا الشرطة في أوروبا عندهم شعوب تكسر وتدير ما تخلي ما ندير. والله ما يعتقلوا واحد ما يعتقلوش، على خاطر الشيء اللي يتكسر هذاك راه تاع الشعب، والشعب من بعد يكالكيلي وحده ويعرف روحه باللي هو اللي كسر هذاك الشيء اللي كسره، راه ديالو هذاك الشيء اللي كسره. اما انت يا الشرطي الجزائري البغل الخانز الفايح قاعك منتن يا وحد المصنن، لماذا تقمع الشعب الجزائري الحر السلمي الذي بدأ ثورته السلمية؟ أكد لي على السلمية أن هذا الشعب كانت ثورته سلمية 200%. فنجال تاع قهوة ما كسروش، مغرف ما تعوجتش، كرسي ما تكسر، طابلة أي حاجة صرات، أي حاجة عنفية صرات، هي الشرطة الجزائرية من كانت وراء ذلك العنف هنا أو هناك. درك انت يا بوليسي يا طحان يا مرخص الذي تدافع عن هذه الجنرالات وعلى هذه الكوميساريات وعلى هذا المطحن المرخص، من ماذا راك تدافع عليهم؟ وش هو السبب؟ أعطيني سبب واحد يا شرطي يا بطار، أعطيني سبب واحد يخليك تدافع على كوميسار ولا جنرال. أعطيني سبب واحد. لا يوجد سبب واحد أنك تقمع الشعب الجزائري. وبالرغم أن الشعب الجزائري كان من الشعب السلمي الاول، لو كان حتى من الكلاب تاع لي زوروبيان المرخص الطحانين هذو ما حبوش يقيموا يديروا جائزة سلام للشعب الجزائري، وكان يستاهلها. الشعب الجزائري كان يستاهل جائزة السلم العالمية في 2019 وفي 2020 وفي 2021. إنهم الشرطة المخنز والدرك الطحانين، إنهم الأجهزة القمعية ولاد الحرام ولاد الزايلة الذين يقمعون الشعب الجزائري السلمي الأول في السلمية في العالم. يا طحان يا بوليسي ويا دركي اللي راك تستميت من أجل الجنرالات يا طحان يا فايح. أنت الذي تستميت من أجل رفاهية الجنرال الخانز والكوميسار البطار هو ومرته وبنته. ماذا استفدت أنت؟ اليوم العدس يدير 30,000 الكيلو. تعتقد أن الجنرال سيشتري العدس ب30,000؟ لن يشتري العدس ب30,000، ولن يشتري شيء لأنه عايش بلاش في بلاد الحمرة والبعرة. الجنرال الوحيد في العالم اللي عايش قبة هو الجنرال الجزائري. الكوميسار الوحيد في العالم اللي عايش قبة هو الكوميسار الجزائري. لماذا؟ لأنهم لقاو العناصر بغولة ودواب والزوايل. لولا أن العناصر بهذه المرتبة، مرتبة البغولة والشغولة، لما تجرأ أن كوميسار يتمسخر بهم بهذه الطريقة. لما تجرأ هذا الكوميسار البطار أنه يضحك على 250,000 بوليسي.
يا بوليسي، أتعتقد أن الكوميسار ولا الجنرال ولا الكابيتان يشريو العدس ب30,000 يا باطار؟ كلا وكلف لا كلا وألف كلا، لن يشتروه ب30,000، عايشين بوبلاش. أما أنت يا خماش يا فايح يا بوليسي يا خانز، تشري العدس ب30,000 وخالتك تشريه ب30,000 وعمتك تشريه ب30,000 وجدك يشريه ب30,000 وجلدك جدك واختك والراسك كامل يشريوه ب30,000 الكيلو. فماذا استفدت أنت يا وحد الحمار؟ فماذا استفدت أنت يا وحد الحمار اللي تروح تهز حراكي لأنه كتب في فيسبوك والله كيما البارح درتو، رحتو هزيتو خونا المناضل الأستاذ فضيل بومالة. ماذا فعل لكم فضيل بومالة؟ هيا سيدي نديرو عملية حسابية، يكتب فقط مقالات ما قال والو، يهضر في حقيقة، قاعد يكتب في حقائق قاعدة تصرى في الجزائر فقط، وانت قاعك عليه يوجع فيك. انت يا جدارمي وانت يا بوليسي قيعانكم علاه ياكلوا فيكم. سيدي يكتب في مواضيع عاديه باش يحلبك، باش يقول لك يا بغل يا بوليسي يا بطار يا سنه اولى تاع الشعر، انت يا راك مجرد بغل ويجب عليك ان تستفيق. ما فيها والو نورمال. شتو لا بوليس شنو كي نقول لك بغل ونقول لك حمار وانت راني درت فيك خير نورمال تقول لي نعم شكرا يا طهاري، انك اعز الناس الي، انك من ارجل الرجاله في العالم. فهمت علاش؟ على خاطر اللي يجي يدخلهولك وانا الوحيد اللي قاعد. علاه يقول لك المثل هذاك؟ المثل واش يقول لك؟ يقول لك اسمع الراي اللي بكيك وما تسمعش الراي اللي ضحكك. يا بغونا اسمعوا طهاري مراد، ندير لكم كتاب نكتب فوقه طهاري مراد الى الشرطه البعره والدرك الحمره. أتريدونني أن أفعل مثل هذه الأشياء؟ ندير لكم كتاب نورمالمون. نتوما كي تنوضوا قبل وردوا شاف اصلا نتوما ما تصليوش صلاه نورمالمون، تدعيوا لي ليلا ونهار. انا نحلب فيكم يا كرف يا طحاحنه، انا نحلب فيكم. العدس تاع 30,000 شكون تشريه؟ تشريه اختك، تشريه امك، تشريه بنتك، يشريه جنرال ب 30,000. جنرال عايش بلاش، جنرال الكوش تاعو تاع خاطر الجنرالات الوحيدين في العالم اللي يلبسوا لي كوش هما في الجزائر. ما على بالي شونتيبال، بالك شونتيبال الكوش عندنا في الجزائر حنا، بالك يديروا على خصاويح حساكم يقول لك ما تدريش يضربني بكتبي كاشي كي نتلاقى بطهاري مراد يعطيني بكتبي الخصاوي حاشاك. سمعتوا؟ لازم تدعيوا لي ليلا ونهارا. الجنرال الكوش تاعو يشريه بدراهم الشعب، الجنرال كلش بدراهم الشعب. كش من نهار شتي واحد خرج من كلاب دي بان يحوس على رب الغاز، كش من نهار خرج واحد من كلاب دي بان يقول راح لنا الضوء، انتوما راح لكم الضوء، حنا راح لنا الضوء، انتوما راح لكم. كش من نهار شتي واحد خرج من كلاب دي بان يحوس على رب الضوء. ما كانش على بالكم يروح الضوء يروح وين كاين لابوليس الطحانين، وين كاين الدرك المرخص، وين كاين الجيش هذاك يا يما العزيزه يا يما. اقوى جيش في المنطقه وهو تاع بوليزاريو ياكلوا خير منه. تخيل يا اخي المواطن، أتعلم أن في بوليزاريو والله لا تتسع الأزمة تاع العدس. في بوليزاريو معانا هنا تاع بوليزاريو لا باس عليهم. عباكون يروحوا يديروا باسبور زعما شغل هذوك مضطهدين ومعرين ومشقلبين على بالك هما يقبلوا لهم هذا اللجوء السياسي هذا ليه ويعود يدي في لهنا يشبعوه عدس. كاره مره بواحد من بوليزاريو كاره عدس. في بوليزاريو العدس واحد ما يشريه. بوليزاريو يضربوا الكورن يدباه الغالي هذاك اللي من اغلى اللحم ياكلوه هما. اغلى اللحم ياكلوه تاع بوليزاريو.
وانت يا جندي في الجزائر صابر يا وبالك نكمل عامين برك ونروح. قبل ما تكمل عامين يكمل الكلاس اللي في يدك هذه كملها ما تنتحرش. شوف كيفاش دير الكلاس هذيك خويا. والله تسنى غير نكمل عام زعما كيكمل هو العامين انت تقولها يا درك يكمل العامين صاي يخرج بالكش كيما طهاري 700 مليون طالونساج يخرج صبعه في فمه. يا خويا جندي جماعة تبيع في الماتر تاع الطيارات يدي معاك الكلاش بيع حازم. عامين يا عامين هو في الكاريطه مع الاخر كيقولوا له في مك يتيري على روحه واحد. والله تفكرت زاد اليوم انتحر من الشلف بوليسي. زاد انتحر للاسف بوليسي. والله عدت نحشم بوليسي. عندها يومين كاين بوليسي ثانيه. بوليسي هذو جزائريين ماهمش مراركه من الجزائر. لا بوليس تاع الجزائر عندها يومين في جيجل واحد قتل مرته وقتل زوز بناته وانتحر. هذا دركا بنادم دركا انت الكوميسار بان لك فيها في الكوميساريه ومرتك وبناتك واش دخلها مازال. درك الكوميسار ما يشريش العدس وانت تشري فيه ب 30,000. من هو الغبي؟ أأنت أم الكوميسار؟ ما دخلوا زوجتك؟ ما دخلوا زوجتك يا واحد البغل؟ واش دخلها مرتك نعدين الراس؟ ما دخلوا زوجتك؟ علاش تقتل في ربك؟ علاش تقتل في بناتك صغار؟ علاش؟ والله حني تقول لي علاش فرك انا راح نهبل انا راح نندب في وجهي. علاش تقتل في مرتك وبناتك وانتايا اللي مديلك حقك هو الكوميسار والجنرال؟ والله الجندي تاع هذيك الخطره اللي قتل روحه. علاش قتل روحه؟ على خاطر كابيتان قال له في مك وفي مك. جيني انا كابيتان يجي عندي وانا في يدي الكلاش ويجي عندي ويقول لي في مك يا والكلاش في يدي ويقول لي في مك يا بلا ما نكملها سينو يقول لك انت تحرض يتوقع فيها عرس قصبة ويحضر سنان يشطح اون بيرسون هك بالكرش هك يشطح هك. شفت جينيرال خرج من الكازيرنا وراح يحوس على قرعة تاع غاز يا بغلة. بوليسي مطحن مرقص ظلوا نعلموا في جدكم حمرة. كاش ما نهار شت بوليسي كاش ما نهار شت كوميسار كلا القراجه تاع الدانده. قرجوطه تاع الدانده ما يعرفهاش هي عنق الدجاجه الكبيره. ما عرفش كيف يقولوا له الداند باللغه العربيه. الهندو عنق الهندو هذاك الطويل هذاك واش ياكل بوليسي خطره في الشهر لانه يدي 200 ارا 200 ارا تشري له 20 قرجوطه تاع داندو هو الدجاجه الكبيره. الجزائر البلد الوحيد هو اللي ولاد الدجاج اغلى من ولاد الشعب. صدق او لا تصدق. و40 مليون شاهدة على ما أقول. 40 مليون شاهدة على ما أقول. يا بوليسي يا رخيص كاش ما شفت شعب في العالم سلمي كيما الشعب الجزائري. لا وكالف لا وألف لا. الشعب الجزائري من الشعوب المتقدمة والله أثبت لي ولا أتكلم هنا. اسمع البغل انتم الذباب هذيك نعود نمدح في الشعب هذه مانيش عليكم غير جبدوا رواحكم ورا نريدوا من هي ورا الطاقه شفتوا الطاقه غير بدوا رب رواحكم اللي على خاطر انتم بغوله اليوم وغدا ودائما تقول بالك والله طهاري وقاعد يمدح في الشعب الجزائري. نمدح في الشعب الأحرار وليس البعرة والحمرة. البعرة اللي في بات في الصحراء والحمرة اللي في باتنا وضواحيها أنا مانيش نهضر عليهم. لا يمثلون الشعب الجزائري. الشعب الجزائري أنا كي نقول كلمة شعب الجزائري وهي مليون ولا زوز اللي خرجوا الحراك هذوك هما برك عندي الشعب الجزائري. الباقي كله هذوك الباقي كله نيو في الباطة تاع سردينة وبعثوا للجنود تاع حفتر ياكلوهم. والله الشيء شوف كاينه واحد ب 30 مليون هذه تصلح غير باي تاع كورني دباف ويمدوهم للجنود هذوك تاع بوكو حرام.
والله يا كاين واحد فايت 30 مليون ويخمم واش جديد يتعشى. نهار هو نار وتعشى ورقد ونار ويتخمم وقتاش كيف يتعشى ويروح القهوي نهار كامل ويستنى شكون يخلص له القهوي. والله يا خاوتي كاين واحد 30 مليون كيما هكا عايشين بقدرة ربي. بوليسي رخيص كيروح الضوء يروح عليكم ما يروحش على الجنرالات. بوليسي الطحان ما تاكلش اللحم، اما الكوميسار ياكل بالكباش، ياكل بالكباش يا باطار. كوميساريا كامل تعيشوا فيها الا الكوميسار يعيش رجل عليكم يا مرخص يا شرطة الرقص يا طحانين. انتحر اليوم واحد من الشلف. كيف هذا درك بنادم الشرطة الوحيدة في العالم هذيك خطرة كاينة عندها عام ونص لعامين في الطليان. طلياني ظلم انتحر بصح لقاوه مهبول، لقاوه بصر. علاه مهبول؟ على خاطر عنده كلش موفر له. بوليسي صارت له حياتك راك تعرفوا ما عندهم لنا شويه ديك تاع العشق وكذا منا، مش كيما البعره والحمره. المهم حاجه البعره والحمره المهم يطرد لا بلا شعر، المهم طراده كبش. صرات له امور نفسويه هكا انتحر كذا. بصح انت على واش تنتحر؟ على واش؟ كاش ما غلطت واحد معاك واحد، كاش ما يا الكوميسار الوحيد اللي غلط معاك. روح ريقل امورك معاه. علاش تنتحر؟ روح وقف مع الشعب، خلي الشعب يخرج. الشعب هذا خرج سلمي، خرج في 2019 في 2020 في 2021 قاعد يخرج سلمي، وانت تجي في الطريق وتقص عليه طريق الحريه. ومن بعد تروح انت واللي قصيت له الحريه ذاك انت وياه تروحوا مع بعضاكم تشريوا له عدس من عند الحانوت تاع عمي حمد ب 30. يا بوليسي يا رخيص كيفاش تقص طريق الحريه على جارك ومع الاخر تروح انت وياه عندي حمد في زوزة كردي لي واكتب في الكارني واكتب في اختك واكتب في الراته تاع باباك الكلب. أليس صحيح ما أقوله؟ كاش من نهار شتو بوليسي كاش من نهار شتو بوليسي راح داوى في الخارج. كاش من نهار شتو جدارمي عطاوه بيرميسيون وراح يحوس في روما، راح يحوس في باريس، راح يحوس في برشلونة، راح يحوس. لماذا؟ على خاطر الجندي ولا يا الدركي ولا البوليسي كون يخرج لاوروبا يشوف لا بوليس كيف عايشين يروح يتمرد يا ديريكت تعرف يحكم سيريا ذيك روما يعاود يرجع للالجي يوصل ثم يعطيهم الاستقاله ما يقبلولوش قادر يدي بالرافال يخلص ربها الداخل. علاش؟ على خاطر شاف الحريه. اما الجندي والدركي والبوليسي لم يروا الحريه ابدا الى يومنا هذا. الاجهزه القمعيه الوحيده في العالم اللي ما يخليوهاش تخرج خارج الجزائر. والله يا خاوتي غير حقيقه هذه. يولي عنده خالته في لابوليس عنده ما واش راح نقول يسقسيني التليفون خي كان التليفون درك الهضره بلاش. قال انت بوليسي كش من نهار طلقوك تروح لفرنسا الجواب سيكون لا والف لا لن يذهب الى الخارج، سيظل عبيد حتى الانطريط. ومن بعد كي يكمل يولي انطريطي يكمل ربها باطوس باللاطوس يدير فرودار في عنابه ولا في قسنطينه ولا في وارن. حياته كامله يعيش رخيص تحت الكوميسار ومع الاخر يخرج ديمي انطريط يخرج من بعد كيولي يشري اطوس يحوس نهار كي كلب يعطيوها 4 دورات على بوليس. هذوك شوف صديق بصر قد يعطيو 50 مليون ولا 60 مليون هذيك تاع الخروج من العمل هذيك ديمي روتريت. ومن بعد تعطي 30 مليون ومن بعد يروح يشري بها اطوس يولي يفرودي ونهار كامل هو يسب في لابوليس. هو كان بوليسي هو كان بوليسي من بعد كيولي فرودير ويولي يسب لابوليس. المعادله هذه تلقاها غير في الجزائر يصراو الحوايج هذو. غير في الجزائر يصراو الحوايج هذو. شفتوا نظام في حياته نظام عايش باش عايش بالبترول تاع الشعب الجزائري.
ما عنده حتى مشروع في مخه، نظام فارغ عنده العقل في قاعه. الجيش، قادة الجيش الوحيد في العالم يخموا بقيعانهم يا خاوتي، والله يا خاوتي الشرطة في الجزائر غير يخموا بقيعانهم، ما عندوش راسه وما عندوش على خاطر يعرف غير يمضغينا تاع الماكله، ماشينا تاع الماكله والخرا الجنرالات في البلاد. هذا واش يعرفوا الجنرالات في الجزائر؟ الاكل والخراء، الاكل والخراء. والمرخص على البوليس يدافعون عنهم من اجل 200 اورو الشهر، 200 اورو، ومن بعد يكملها يا بالانتحار يا فرودير بالاطوس. وهم دركا حابين يحشيوها للشعب البغل الحمار، الفئه الراكده الناعسه، باش ب 800,000 قالوا لهم نديروا لكم. شوفوا حكايه القطاره، القطار تعطى من الراس هذاك و 800,000 غير كيف كيف، حتى ويعطيوك 800,000. فماذا أنت فاعل بها يا بغل؟ ماذا أنت فاعل بها 800,000؟ 800,000 هي 40 اورو، 40 اورو على بالك أنا واش ندير لك؟ 40 اورو هنا على بالك واش ندير لك 40 اورو هنا؟ ليه ماشي هنا في البلاد؟ البلاد ولات غالية على هنا، واش ندير لك 800,000 في البلاد؟ 3 في 8 تجيب لك 240 كيلو عدس شهر كامل، وانت كي الكلب لحاس باش يعطيوك 240 كيلو عدس. ماشي 240 على 240، 8 في 3 يا 180 كيلو ولا ما قداتها. مش 240 هذا يا ترتب لوني هذا ولا واش يرتب لوني يا المهم ما تكفيكش حتى عدس، والله لا تكفيك حتى عدس وكسره. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. شفتوا خاوتي، شفتوا هذا النظام الخانز؟ والله كان عندي واحد صاحبي يحكي لي، كان عندي واحد صاحبي يسكن في حيدرة، اليوم نحكي فيها تذكرتها وحكيتها لواحد صاحبي. كان عندي واحد صاحبي في حيدرة قال لي والله كان ولاد الوزاره هذه في التسعينات 92 و 93، قال لي اقسم بالله العلي العظيم على جال الدخانه ولاد الوزاره هذو، ولاد البطارديه، ولاد الجنرالات المكرف المطحن هذو المرخص، اقسم بالله العلي العظيم كانوا يركبوا في الطياره ويروحوا لباريس ويشريوا المالبورو، العشيه يعاود يرجع ما يسلك بيه ما يدير والو، يطلع لفرنسا في اير الجيري هذه، يطلع لفرنسا بالحيف يطلع الباريس يشري المالبورو ويتقهوى ثم ويضرب فيها بيرات، والعشيه يعاود يرجع يسهر في حيدره مع اصحابه. تقدر ديرها تا بوليسيه خام، تقدر ديرها يخليوك انت اير الجيري هذه مسرقوا المواتر 25 موتير شارجوهم في الطيارات وداوهم من ليبيا وداوهم من مالي وذاك. افتحوا تحقيق، هذا مثال، وما نروحوش لهذيك المره وهذيك المره وهذيك المره وهذيك، نهضروا على البارح برك. البارح تفضحت الحكايه تاع 25 موتير تاع بوينغ 737. افتحوا تحقيق يا اخي، لا بوليس ما رجاله يا اخي، انتوما تحافظوا على الامن التراب الوطني وعلى الطيارات هذو تاع باباك الكلب، الطيارات هذو ثاني تاع الشعب الجزائري يا اخي. انتوما مهمة وزارة الداخلية هو الحفاظ على املاك الشعب الجزائري. الطيارات قعدوا بلا ماطر وطحان ماطر في البرلمان اليوم. أتعرفون عن ماذا يتكلمون في البرلمان اليوم؟ راسك يحبس والله يا خاوتي، ريسانكم نحبسه لكم اليوم. يهضروا باش يحكيوا على بالك هذه، على بالك يا جماعه وشي هو، على بالكم الطليان تنوض حرب هنايا. 25 موتير تاع طياره راحوا، اي ماشي سهله يا جماعه. الناس تسرق الذهب، الناس حتى اللي تسرق الذهب، يسرقوا دراهم، يسرق الراسات تاع والدين الكلاب هذول المرخص، يتسرق كل. اما تسرق ماطر تاع طيارات يعني ما تدخلش في الراس، تديه من دوله واحده اخرى. الجزائر ولات غابه، الجزائر راحت. سرقت موتورات تاع دوله تاع موتير، على بالك موتير طياره هذوك تاع السلعه هذوك
هربوا غير في الهركيل، هي باينه وراهم فيها هربوا ربهم في الهركيل تاع العسكر. علاش؟ على خاطر ارير جيري حاكمينها الجنرالات، وصراع الاجنحه تاع المطحن المتكالبه المرخص طحانين هذو المتكالبين ادى بسرقه المواطر. كاش ما كاين جنرال، كاش ما كاين جنرال سرق المواطر باش يطيح الجنرال الاخر. الجزائر فيها 2 ملايين و300 قريب 400 الف كيلومتر مربع، فيها جنرالات جرابع يا 25 موتير تاع بوينغ 737 يتسرقوا عادي، والتلفزيون ما يهضرش عليهم خلاص نورمال كل اللي ما صرا والو. شغل حنايا هكا نحن في الهواء نعوم. الجزائر انها الجزائر اقوى دوله في المنطقه. الجزائر أقوى دولة في المنطقة وعندها طائرات بدون طاقة بدون محركات. أين هم المحركات يا تبون؟ اداتهم زهرة. ما تلصقهاش فيا طهاري يا زعما لا تبون يا تبون طهاري، ما تلصقهاش فيا. انا شوف مع زهرة اخويا، انا البارح كنت مبرتف، كنت معمر الطاس مريقل، اموري واضحه ما كان لها اخويا. تبدا دير لنا بالمشاكل امور الطاس بينك وبين لابوليس، خليها بينك وبين لابوليس، ما تبداش تدخل فيا انايا. ولا شوف مع زهره اخويا، وزهره وين راحت؟ قول لي انت زهره وين راحت؟ زهره البارح في لوطان مع واحد ما على باليش السير هذا، وكاين يخدم في الجيري، قادره تكون هي مديره مع لافوار. فكوني يا اخويا فكوني المشاكل تري هذه. كرهت انا اخويا، خليوني نسكر في المراديه بزوز قراع هكا بزوز قراع. راني شبعان من المشاكل، شبعان. انا ما نقدرش نهضر، تقدر تهضر طهاري انت في الطليان. ارواح البلاد واهدر يا تبون، ارواح حتى اللي هنا عندنا في الطليان واهدر. لعد راجل تبون. على بالي وشي هو برك باش نعت الذباب ونعت الحمره والبعوره البعره باللي زعما لقيت لك كيفاش نقولها لك. ارواح البلاد واهدر، وارواحك تعرف.